امبارح توفى ستيفن هوكينج، اشهر عالم فيزيائي بالعصر الحديث، بالوقت يلي العرب طبعا اكيد مختلفين اذا يقولوا الله يرحمه او ما بصير يقولوها، على فرض انه مثلا دعوتهم كثير مهمة يعني. وطبعا جزء كبير من العرب برضو تناقشوا اذا ستيفن رايح على النار ولا رايح على الجنة أكثر من ما تناقشوا بعلمه، بينما الغرب قاعدين يأسسوا على دراسات هوكينج أبحاث جديدة يستفيدوا منها بالمستقبل. هذا هو الفرق. وإذا كنت شخص بتحب هوكينج بس لأنه ملحد مثلك، أو كنت شخص بتكره هوكينج بس لأنه مش مؤمن مثلك، سكر الفيديو ولا تتابع. الو، وينك يا كبير؟ زم المباراة بتبلش بعد شوي. والله احساسي بيقول برشلونة راح تفوز على تشيلسي 3-0. والله احساسي لحاله بيقول ميسي راح يجيب جولين. الله هذا ميسي انه اسطورة، ما في بعده بكل الكرة الارضية. يلا يا زلمة تعال يا زلمة، صلي بسرعة وتعال لي يا زلمة. انا اصلي من الصف الاول قاطع صلاة. خلصنا يا زلمة، هاني مستنيك. يلا اقلب وجهك. خلينا نشيك شوية فيسبوك. شو هذا الخبر؟ وفاة ستيفن هوكينج. منو هذا؟ ايوه ملحد، كويس اللي مات، الله خلصنا منه. كافر زنديق مشلول كمان اخرى. كويس اللي صار فيه هيك، لانه هذه هي جزات الكفار. يلعن يا كافر يا ملحد يا بلا اخلاق. هاي الاخبار اللي بتفرح القلب. انا كمؤمن بقدر اسأل ربي ليش خلقت عقل مثل عقل ستيفن هوكينج مع انه ملحد؟ الجواب السهل هو الحد لهيك انشل، والجواب الاعمق مشان نتعلم. هوكينج انولد طبيعي، بس لما صابه مرض قالوا له 2 وراح تموت، بس هو عاش لسن 76. هون تعلمت انه الاعمار بيد الله، وربنا قادر يمد بعمرك مو البشر. بعدها هوكينج صار مقعد ومو قادر يمشي، وعمل كتاب فيزياء هو الاكثر انتشارا في العالم، وترجم ل40 لغة. هون تعلمت انه النجاح ما فيه له حجج، النجاح هو الاصرار. وتعلمت قوانين الفيزياء بطريقة اسهل مثل كل العالم بفضل هوكينج. بعدها فقد القدرة على الكلام وهو مشلول، واخترعوا له جهاز بس يحرك عيونه بينكتب الكلام يلي بده اياه على الشاشة وبيفهموه الناس، وما استسلم. ورجع فقد القدرة على تحريك العين وما استسلم. وانا تعلمت اني ما استسلم من هذا الشخص. هوكينج واحد من الناس اللي طلعت مظاهرات ضد احتلال العراق، مش بس هيك، رفض حضور مؤتمر اسرائيلي من خوفه على الفلسطينيين. فتعلمت منه انه الانسانية مش مرتبطة بجنس او دين. مات هالمخترع وترك وراء ابحاث ونظريات تفيد البشرية كلها، بس الناس ما بتتذكر غير انه ملحد، سواء يلي معه او يلي ضده. يلي بدي احكيه انه كل علماء العرب المسلمين والمسيحيين القدامى كانوا يتعلموا من ابحاث افلاطون وارسطو وسقراط، لانه العلم شيء والدين شيء ثاني. بس احنا وصلنا لزمن لا بنتعلم ولا بنقتدي بالدين صح، ولا حتى بنأدي فروض الدين، بس شاطرين ايش؟ نكفر بعض ونجرح بعض ونخون بعض ونحارب بعض، وهذا يركب فوق ظهر هذا. في آية بتقول وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. يعني هوكينج أكيد ممكن يغلط ببعض النواحي، لأنه ما حدا فينا إنسان كامل، بس بباقي النواحي قدر هوكينج يقدم لك فوائد بدك 100 سنة دراسة بس لحتى تفهمها، مو لحتى تعمل مثلها. لهيك إذا ما كان عاجبك شيء بأي شخص في العالم، ممكن اشياء ثانية تعجبك. اعطتك اياها من ناحية علمية وانسانية ودينية، بلكي تحاول تفهم شو حكيت وتشلح عقل التيس اللي انت لابسه. ولا تنسوا انه خير الناس انفعهم للناس. وسؤالي لكل واحد حكى انه هذا البني ادم رايح على النار، هل انت ضامن تروح على الجنة؟ الو، يا حبيبة قلبي وروحي وكبدي وبنكرياسي. يا ولد تعكب لي اسفالك. يما سمعتك مشغول. حبيبتي، لا امي هاي سيبك منها. طيب ماشي، خلصي شغل وحاكيني. هاي خلصنا من اول واحدة، خلينا نشوف الحمارة الثانية. يا ساتر. يا حبيبة روحي وقلبي وكبدي وبنكرياسي، انتي شو اخبارك؟ والله اني مشتاق لك. اول ما جيت على البيت اتصلت فيكي. هاتي سولفي لي، شو في اخبار؟ شو؟ سمعت في هذا ستيفن هوكينج، هذا حمار ملحد كويس اللي مات، ناقصنا كفار احنا. غبي كان. ايش؟ عنده نظريات وليش انا قادر اخترع كل اختراعاته، بس المشكلة مش فاضي. ليش مش فاضي؟ لانه صايبني اسهال مزمن في العقل. وانتي مالك انتي ومالي؟ قال نظريات قال. وعذرا افلاطون، اجا مين يكسر لك مقولتك تبعت العقل السليم في الجسم السليم. وشكرا.